البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا اليوم في وصفه جديده. اليوم البنات بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي جد فعاله، اللي كبرت معنا من الصغر. ماما ديما كبرنا حنا معاها من الصغر، ماما ديما كانت كتصايبها لينا، وصراحه وصفه زوينه بحكم التجربه ديالنا معاها لمده طويله وحنا كنصايبوها. فبغيت نتقاسمها معكم بما انه الايام من صوتي غتشوفوا انني ضربني البرد، فغادي نصايب هذه الوصفه هذه ان شاء الله. بالنسبه للبنات هذه الوصفه فهي كتليق الناس اللي فيهم الحساسيه، الناس اللي ضربهم البرد، سواء الوليدات الصغار ولا الناس الكبار. وغندوزو دابا الاشياء اللي غادي نحتاجو ليها. واول حاجه غنحتاجو زيت العود، ها هو، وغنحتاجو النافع، ها هو النافع مطحون، وغادي نحتاجو الشريحه، ها هي كما كتشوفوا البنات الشريحه. فاحنايا قطعنا لها هذاك الرويس الفوقاني وخليناها محلوله بحال هكا. شفتوا؟ كتقطعوا لها غير الرويس الفوقاني وكتخليوها محلوله على هذا الشكل هذا باش نعمروها بالنافع. فكنشدوا البنات هاد البلاصه شويه د الفم ديال الشريحه، كنوسعوه شويه وكناخذوا رويس معلقه ديال النافع. هذا البنات راه غير معلقه صغيره، يعني راه غير شويه ماشي بزاف، وكنعمروا الشريحه ديالنا بحال هكا. شفتوا؟ وكنسدوها. فاش كنسدوها البنات كتكونوا حاطين حداكم فين غادي نتخبيوها، يعني انا غنديرها في هاد السوبيره هادي بحال هكا، وغنصايب هاد الثانيه هادي حتى هي. فانا غنبقى على نفس الطريقه. كيف ما كتعرفوا البنات هاد الايام كاين واحد الريح ديال لاغريب، كلشي ضربوا البرد، واخا الجو شويه باقي سخون ولكن كلشي ضربوا البرد. كتبقاو تعمروا عليها البنات بحال هكا. وهو من الاحسن الا كانت عندكم شي قريعه ديال الزاج تكون صغيره، من الافضل تكون عندكم ديك القريعه ديال الزاج باش بحال كتزنطوا عليها. كما كتشوفوا البنات فانا ضفت عليها زيت العود. وهاد الزيت البلديه البنات فهي خاصها تكون كميه اللي غادي تدرك لينا شويه هاد الشريحه هذه، يعني ما ديروش غير شويه باش يلاه ترطب مع المده وتشرب هذاك الزيت ونستافدوا منه. بالنسبه للبنات المده اللي غادي تبداو تاخذوا فيها هاد الشريحه هذه فكتخليوها كتغطيوها بطبيعه الحال، وكتخليوها في بلاصه اللي ما تكونش فيها الاشعه ديال الشمس، تكون مثلا ديروها في شي بلاكار، يعني تخليوها المده ديال 3 ايام حتى تشبع مزيان بالزيت. عاد من بعد تاخذوا شريحه ولا جوج شريحات كل ليله قبل ما تنعسوا. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى تستافدوا منه وتجربوه وتلقاو نتيجه اللي ترضاو عليها ان شاء الله، وتكونوا على بخير وعلى خير، وخليكم على خير. بسلام عليكم.